السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين. هناخد الحرف الثاني من الحروف الصامتة، الحروف الساكنة. الحروف الساكنة ساكنة قاعدة مكانها. الحرف دوت ليدر سي، حرف السي عندنا. ليه نطقين؟ ثلاث نطق. واحد وده معظم حالاته بيتنطق نطق ك. سيكا زي ما احنا كنا بنتعلمها بقى ونعلم ولادنا، يقول لك ايه بقى؟ السيكا كا، سيكات، سيكار. لا يا ريس والله، خليك معايا كده. السيكا في ايه؟ في كذا حاله. الحاله الاولى اللي عندنا النهارده اهي، لما يبقى وراها الاي او الاو او اليو. الله، امال فين الحرفين التانيين؟ فين الاي والاي؟ لا دي حاجه تانية هناخدها الفيديو الجاي. نطق السهل، خلينا النهارده في اللي احنا فيه. يبقى السي لو جاي وراها الاي او الاو او اليو تنطق ك. كي. شفت؟ زيها بالظبط اهي. اقول ايه بقى؟ ك كا كات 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 كار كان كاندي كام. شفت انا ماشي ازاي؟ كاب كاب كات كوت كود كوت اللي هو سرير البيبي الصغير كوت. وعندي كات واعمل كلمات. اعمل ايه؟ كلمات. كات كان كام كاب. اعمل كلمات عليها نفس الوزن. اتنطط ايه بقى؟ اتنطط ايه؟ طيب بس كده؟ لا استنى، لو جت في اخر الكلمه يعني مفيش حاجه جايه وراها تنطق ك. شفت؟ تنطق ايه؟ ك. البتاع ده اسمه ايه؟ ده مايكروفون MIC، يبقى جت في الاخر ك. طيب زي ايه كمان؟ زي كلمه كوميك اللي هو الكوميدي، الكتب الهزليه، المسرحيات الكوميديه، الكتابات اللي هي بتاعت بطوط والكلام ده كله، اسمه ايه بقى؟ كوميك. اسمه ايه؟ كوميك. اتنطط ايه في الاخر؟ ك. ماليش دعوه بقى قبلها حرف ايه قبلها، ماليش دعوه، جاي في اخر الكلمه تنطق ك. طيب بس كده؟ قال لك لا تعال، لو جاي قبلها مين؟ جاي قبلها مين؟ نفس الكلام تنطق ك. زي كلمه ايه؟ سكان سكير يخوف، حاجه تخوفنا. سكول. الله، ده CH. لا دي هناخدها الحصه الجايه، ناخد الفيديو الجاي. بس هنا قبلها اتنطط ايه؟ ك. اتنطط ايه؟ ك. عندنا كلمه سكور يسجل هدف. سكور SC تنطق ك. شفت؟ سك كده نطت ايه؟ كي. طيب وايه كمان؟ لو جاي وراها الكي، الكي تنطق زيها. زي كلمة ايه؟ كليك لوك دك نيك CK كلها ايه؟ كي. يبقى لو جايه وراها الاي او الاو او اليو تنطق ك. لو جاي قبليها، جايه في اخر الكلمه تنطق ك. لو جاي قبليها الاس تنطق ك. لو جاي بعديها الكي تنطق ك. بس كده؟ لا استنى، فاضل حاجه عندنا. كل الكلمات اللاتينيه اللي في الانجليزي عندنا هتلاقي تنطق ك. ده CH تنطق ك. زي كلمه ايه؟ كيمستري اللي هي الكيمياء اهي. كيميائي الحاجة الكيميائية. كيمست الصيدلي. وعندنا في درس في سنة رابعة تقريبا أو في سنة 5 كيمستس اللي هي الصيدلية، أو كيمست اللي هو الصيدلي، الراجل اللي بيبيع في الصيدلية، دكتور صيدلي. وعندي كيمستري الكيمياء نفسها. كيمستري بص، كيمست ده CH بس خاصة بالكيمياء، أنطقها إيه بقى؟ ك. كيمستري. ومعانا كمان لو حاجه في الميكانيكا، الراجل اللي شغال الصنايعي المحترم ده، المهندس بتاع العربيات، اسمه ايه؟
ميكانيك. بص هنا بقى جايه صوتين اتنين، جايه السي اتش نطقت كي، وجايه السي في الاخر نطقت كي. بص ميكانيك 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 ميكانيك، يبقى جايه نطقين اتنين، سي اتش نطقت كي عشان خاطر الكلمه دي كلمه خاصه بالميكانيكا، والسي جايه في الاخر خالص نطقت ايه؟ كي. ده الجزء الاول من ليذر سي. ليذر ايه؟ سي. عندي حاجه ثانيه عندي بقى لما تيجي مع الاي ونكمل ان شاء الله الفيديو الجاي. شكرا، السلام عليكم.